حسم نادي الزمالك الجدل الدائر خلال الساعات الماضية حول ما تردد بشأن دخول النجم البرتغالي كريستيانو رونالدو لاعب النصر السعودي مجال الاستثمار الرياضي في مصر عبر شركة الكرة بالقلعة البيضاء. وقال هشام نصر نائب رئيس الزمالك في تصريحات لصحيفة عكاظ السعودية: لم نتلقى أي تواصل رسمي أو غير رسمي من رونالدو أو فريق عمله، وكل ما يثار مجرد تكهنات إعلامية لا أساس لها من الصحة. وكانت تقارير محلية قد أشارت إلى أن رونالدو يدرس ضخ استثمارات في الزمالك بعد إشهار شركة كرة القدم، وزعمت أن هناك اتصالات أولية تمت عبر المدير الرياضي للنادي جون إدوارد قبل أن ينفي النادي الأمر بشكل قاطع. ويأتي هذا النفي في وقت يعيش فيه الزمالك أجواء مستقرة على المستويين الفني والإداري، حيث يتصدر جدول ترتيب الدوري الممتاز برصيد 13 نقطة، متفوقا بفارق نقطتين عن المصري البورسعيدي أقرب ملاحقيه. ويستعد الفريق لمواجهة مرتقبة أمام الإسماعيلي مساء الخميس ضمن منافسات الجولة السابعة من الدوري، في اختبار جديد يسعي خلاله الفارس الأبيض لتأكيد تفوقه ومواصلة سلسلة الانتصارات. فيريرا المدير الفني لفريق الزمالك استقر على الاعتماد بشكل أساسي على خدمات المدافع محمد إسماعيل في الفترة المقبلة بعد المستويات المميزة التي قدمها اللاعب في ظهوره الأول بقميص الفريق الأبيض أمام المصري البورسعيدي في الجولة الماضية من الدوري الممتاز. خاض لاعبو الفريق الأول لكرة القدم بنادي الزمالك تدريبات فنية خاصة خلال مران اليوم الذي أقيم على استاد الكلية الحربية في إطار الاستعداد لمباراة الإسماعيلي المقبلة في مسابقة الدوري الممتاز. وركز البلجيكي يانيك فيريرا المدير الفني وجهازه المعاون على تنفيذ بعض الجمل الخططية وحرص الجهاز الفني على توجيه اللاعبين باستمرار خلال هذه الفقرة. وبعد ذلك خاض اللاعبون تقسيمة فنية مصغرة في منتصف الملعب لتنفيذ ما تم التدريب عليه في الفقرة الخططية. ويستعد الفريق الأول لكرة القدم بنادي الزمالك لمباراة الإسماعيلي المقرر لها يوم الخميس المقبل في الجولة السابعة لمسابقة الدوري المصري الممتاز. قرر مسؤولو نادي الزمالك توفير أتوبيسات لنقل جماهير الفريق إلى الإسماعيلية، وذلك لدعم اللاعبين ومؤازرتهم في مباراتهم الهامة أمام الإسماعيلي غدا الخميس في الدوري. ويستعد الزمالك لمواجهة الإسماعيلي غدا الخميس في الجولة السابعة من مسابقة الدوري العام على ملعب استاد هيئة قناة السويس. تأتي هذه المباراة في إطار سعي الزمالك للحفاظ على صدارته لجدول الترتيب، حيث يحتل المركز الأول برصيد 13 نقطة من 4 انتصارات وتعادل وحيد وخسارة واحدة. يدخل الفريق معسكرا مغلقا مساء اليوم استعدادا للمباراة